تكونوا bien. Voilà, je fais cette petite vidéo، راح ندير هاد الفيديو صغيرة لخاوتي المغاربة باش نفهمهم في واحد القضيه. يعني هي ماشي حاجة اللي normalement نلحقوا ليها لهاد الشيء، ولكن كي شكوا فيا ولحقنا لهاد الشيء، معليش نفهمكم. انا البارح غنيت في بيلباو، غنيت في سواري في بيلباو، وهاد la soirée هادية يعني organisa ها انسان مغربي marocain، هو اللي organisa هاد la soirée. رحت غنيت عنده، كانوا مغاربة جزائريين كيما مضاري توانسه، كانوا كاع المغاربة et tout. دوكا انا كنت نغني، عطاوني اعلام تاع المغرب، شديتو، كنت شايدو في يدي. ولو كان تشوفوا مليح الفيديو هذه اللي راكو تجوجيو فيها عليا، شوفوها مليح، شوفوها مليح، تشوفوني بلي انا في يدي راني شايد علام تاع المغرب، وكان كاين علام تاع الجزائر، وفي الوسط علام تاع الصحراء الغربية، اللي déjà انا à la base عن بالي علام تاع فلسطين، ما شفتوش كي كنت نغني. و même اذا رفدت هذا الاعلام رفدتو خاطش جابوه، ما حش نخليه في الارض. قلت لك voilà، هذا ما حش نخليه في الارض، obligé نرفدهم كاع العلامات. شديتهم وعاود حطيتهم وما فيها ما كان حتى مشكل. وكان ماشي غير انا اللي كنت رافد هذاك العلامات، كانوا partout، مغرب، الجزائر، كانوا كاع العلامات. Bref، قبل كل شيء احنا كاع مسلمين هكذا، وحنا كاع مغاربي، des Maghrébins كيما يقولوا، رانا جيران وكاع. ما كان ندخلوا في هاد الحفايس هادو تاع ال politique، وكاع انا خاطيني ال politique، ما نعرف فيها والو. و voilà، ان شاء الله تكونوا فهمتونا، وهذا ما كان خاوتي، و bonne soirée.